توانسة بالتونسي ويلزمنا وسيلة تونسية اسمها راديو توانسة. فهمتني؟ راديو توانسة، صوتي وصوتك صوت توانسة الكل. راديو توانسة www.twansafm.com. طلع متاع العشية. فلاش بوك. عسلامة ومرحبا بكم مستمعينا الأكارم مستمعي راديو توانسة على www.twansafm.com. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من فلاش بوك لليوم. كما العادة أكيد راكم لاحظتوا اللي فما بعض التغيير في مستوى الأصوات وكذلك في الإعداد. اليوم فلاش بوك مع سهيلة بن مصباح في الميكرو، حكيم العوني في الإخراج. عديد الفقرات في انتظاركم أحلى مستمعي راديو توانسة على www.twansafm.com. كذلك نرحب بأحلى مستمعي على الصفحة الرسمية اللي خاصة بنا راديو توانسة، اللي ما عليكم كي تكتبوا باللغة العربية راديو توانسة. من حظي سعيد وكذلك من حظ مستمعينا الأكارم اللي اليوم عندي ضيف في فلاش بوك، الطالب التونسي هيثم الراشحي. عسلامة هيثم. عسلامة. فهمت عليك، كان طيحت في الريتم هيثم. إذا رحبوا بهيثم، طالب تونسي مقيم بفرنسا. هذا الطالب اختار إنه ربما يود تونس بكادو يسر مزيان، كادو على المستوى العالم الافتراضي خاصة. ربما كان هو قريب برشا من بعض المشاكل اللي يعيش فيها الجالية التونسية خارج حدود الوطن. اختار المساعدة، فنحكي اسكو كانت مساعدة وإلا لا، لكن اختار إنه يساعد من خلال يعني عمل كرياسيون تاع سيت خاص اسمه سوق بلادي. أي كما قلت أنت ديجا، اسمي هيثم الراشحي، عمري 24 سنة ومازلت نقرأ في إيكول دو كوميرس في باريس اللي سي باري، ونحضر في ماستر دو فينانس راديكال. وعملت سوق بلادي، عملت سوق بلادي مع خويا، خاطر وقت جينا نوضعوا في اعلان هنا في تونس جاتنا طريقه الاستعمال تاع السيت لهنا ما عجبتناش. اي ما عجبكش يعني السيرفيس، نقول واحد الخدمه ما كانتش باهيه 100%. اخترت ابنك يعني تكون انت خلينا نقولوا باعت هذا السيت والمصمم للسيت هذا، نصح التعبير. اليوم هيثم الفكره الاساسيه انها كانت بيرسونيل، فكره شخصيه، بعدين خممت في توانسة الكل. كيفاش كبر يعني الفكره هذه والمشروع هذا كيفاش كبر؟ باش تكون كريم معايا في الكلام هيثم. كما قلت لك، ما وقت نحن جينا نوضعوا في الاعلان جاتناش طريقه كونسيرنون شنو الاعلان، لا الكهرباء ولا حاجه في لي سيت اللي موجودين توا، جاتناش سهله على الاخر، فهمت؟ وجات وقت جينا نعملوا كرياسيون دي سيت، حبينا نعملوا ديفيرونس من بين الاخرين. هو سوق بلادي شنو هي؟ سيت جديد مازال كي حال عنده جمعتين تاع اعلانات في بتيت زانونس في تونس. الناس نجم تحط اعلاناتهم في دقيقه، معناتها طريقه الاستعمال السيت نتاعنا سهل ياسر، سهل برشا. وعندك اي ارتيكل تحب تبيعه ولا تشريه كيما كهرباء، دار، اجهزه منزليه، تليفون، اورديناتور اكسيتيرا، حط على سوق بلادي. نجم وانت تفركس تلقى اللي حاجتك بيه في النهج اللي بحذاك. هي لا بروكسيميتي سي ليدي برينسيبال، نحبوا نقربوا من بين البيع والشراء. وعلى هذا عملنا pour nous différencier, vu que c'est un site nouveau, on voulait se différencier. On a plusieurs trucs qui se différencient, on a plusieurs points forts par rapport aux autres sites. نعم، هكا باش تقدم الخدمة اليوم نلقاو 591 أنونس. قداش عنده السيت؟ توا السيت عنده جمعتين. ما شاء الله، يعني جمعتين 591 إعلان. وفي الصفحة الرسمية سوق بلادي .tn باج اوفيسيل وصلنا ما يقارب خلينا 7627 فان. على شنو تراهن اليوم هاي؟ Le site pour le site ماشيناش de base de données directement prête، معناتها ما صابيناش هذوما les annonces، c'est depuis le lancement وهو قاعد يطلع. والباج فان a connu un succès
inattendu. Même nous, on ne s'attendait pas à ce qu'en 2 semaines seulement, on a 7000 fans, 7000 même 600 fans. قريب ال 8000 فان. شنو هو فكرة بالضبط الفكرة لو كان بسطوها زي حالتي كما يكونوا فيها العباد اللي ما تفهمش حاب نعطيك جوستومون اعطينا الفكرة كيفاش مثلا انا عندي فكرة باش نبيع، عندي كهرباء نحب نبيعها، شنو الخطوات اللي نجم نتبعهم معاك؟ بتحب عندك كهرباء تحب تبيعها، عندك تمشي ديريكتومون على سوق بلادي .tn، تو كليك على الولايه نتاعك وعندك الفوق ديبو دانونس، ديبوزي فوتر انونس، تمشي على ديبوزي فوتر انونس و tu remplis un formulaire ولا ديريكتومون على لاكاي، ترجع على لاكاي وعندك قاعد يوري فيا يعني على مباشر يعني عندك ديريكتومون عندك ديريكتومون على لا باج داكاي عندك بوتون ديبوزي فوتر انونس. هوني هيثم ماهيش خاصة فقط بولاد تونس، حتى المواطنين بالخارج عندهم الفكرة. لقيت انت صعوبات كتجربة شخصية اليوم نجموا نطبقوها؟ نجم نعطيك لي ديفيرونس لي برينسيبال ديفيرونس نتاع السوق بلادي. نعم. وهو السوق بلادي باغ اكزومبل عندنا بلان ديفيرونس افيك لي زوتر سيت. نجم نعطيك نقاط، نجم نعطيك 3 4 5 7 10 نقاط، نعطيك قد ما تحب النقاط، سي با ان بروبليم. لكن اهم هي باغ اكزومبل عندك الحاجه الاولى، باغ اكزومبل النقطه الاولى هي الاسم سوق بلادي وحده يوضع الحكايه. صحيح. حبينا نستعملوا ثقافه البلاد. قبل وقت واحد يحب يبيع ولا يشري حاجه لازم يمشي للسوق. عندنا سوق منصف بي، سوق سيدي محرز، سوق الكراهب. قبل كما قلت لك قبل الناس تمشي للسوق باش تشري وتبيع كلمه يعني في لهجتنا. ايوه معناتها وقت تقول سوق قول تجاره بيعان وشريان. وهذاك علاش استعملنا نحن كلمه السوق. وبلادي اللي هي تونس كو جيم باش نخلقوا لو ليان دابارتونونس معناتها. جوستومون يسرح له خاصه كي تسمع سوق بلادي تحس حاجه 100% تونسيه يعني خاصه بينا، ما نجموش نقول حاجه اخرى. تفضل. نعطيك زاده دوت ديفيرونس كي نو ديفيرونسي دي تروك. الناس كل تعرفها، هي l'un des principaux secteurs moteurs de l'économie tunisienne هي السياحه. السياحه دخلت البلاد في 2012 دخلت 300 مليون دينار. ودخلت 300 مليون دينار، وهذاك علاه في السوق بلادي عملنا فيه خاصيه جديده اللي هي تنجم تبدل اللغه نتاعو. حطينا 3 لغات، حطينا بالطبيعه اللغه الام اللي هي العربيه، واللغه اللي مستعمله الثانيه في تونس اللي هي الفرنسيه، اي انفان لونجلي خاطر سي لا بروميير لونغ مونديال. هكاك حتى مواطنين بالخارج والمقيمين الاجانب في تونس ولا السياح ينجموا يستعملوا السوق بلادي بكل سهوله. هو حاجه شبيبه زاده من ناحيه ديزاين نتاع السيت ياسر شبيبه. نرجع لك للديزاين من بعد. اوكي بديت بالشكل نكمل لك تنجيك للديزاين كما عندك نقطه. نعطيك نقطه ثالثه، نعطيك اللي هي السوق بلادي في متناول اي شخص وسيت 100% تونسي. في متناول اي شخص خاطر استعماله سهل. نعطيك اكزامبل، كليك بركه كما وريتك، كليك بركه هيك شفتها ديبوزي فوتر انونس، معناتها tu peux déposer ton annonce avec un clic ou deuxième clic pour confirmer ton annonce. معناتها tu remplis le formulaire, deuxième clic tu confirmes ton annonce. كليك بركه tu peux rentrer تشوف لي زانونس في الولايه نتاعك انت والجهه وانت والولايه، معناتها من غير ما تضيع برشا وقت، ما يتوهش كما نقولوا احنا، ما يضيعش. هي فهمت. 100% تونسي خاطر c'est un site fait par des Tunisiens pour les Tunisiens. Il appartient pas à un grand groupe étranger qui pense que leur formule peut s'adapter à tous les pays. نحن السيت نتاعنا il est spécialement conçu لتونس. et comme انت tu l'as fait remarquer, le graphique حتى الانترفاس نتاعنا مستوحى من تاريخ البلاد. استعملنا اللون الاخضر في الخريطه يا ان بو بارتو في تونس الخضراء، يعطيك الصحه في السيت اللي يرمز للعباره المعروفه اللي هي تونس الخضراء. واللون الاحمر الرايه الوطنيه. نعم. وحتى الهلال نتاع اللي موجود في العلم التونسي
on l'a utilisé في اللوجو. صحيح ياسر شباب ويسا ساهل براتيك برشا اليوم صعيب برشا باش تلقى انسان ما يفهمش في الانفورماتيك الفدلك قبيلي ما يفهم لي زابي سي كان صح التعبير والوقت اعطيني نلقى الحاجه اللي تريحني نلقى الخدمه اللي تريحني باسهل وقت واسهل تعب. فما encore plein d'autres différences. Par exemple dans les autres sites ما فماش نحن وقت جيت نعمل انا في دراسه السوق الاناليز دو مارشي sur 500 شركه 80% منهم ما عندهمش سيت انترنت وعلى هذا نحن في سوق بلادي عملنا سيستم دو بوتيك افونسي معناتها تنجم تلوج لي بروفيسيونيل autour de chez toi ou باش تشري par exemple تحب تشري كهرباء وتحب des garanties parce qu'un particulier ne peut pas t'offrir des garanties sur la voiture et ben tu vas avoir affaire à un professionnel ou بالsite نتاعنا tu peux regarder les boutiques qui sont autour de ton يعني الزبائن مختلفه هوني تنجم يكون الكليون شركه اي بيان سور اللي يحط الاعلان نتاعو يجم يكون زاد شركه وخاطر هي نحن عملنا هذا السيستم دو بوتيك خاطر الناس ما عندهمش لي بروفيسيونيل هنا في تونس اللي يبيعوا الديار واحد مش كلهم عندهم سيت انترنت وتوا شاك بروفيسيونيل مهما تكون الكاتيجوري نتاعو يبيع ديار كراهب اورديناتور لوكاسيون دو فواتور لوكاسيون دو ماري الحجم نتاعو معناتها شركه كبيره بروفيسيونيل بيتي كوميرس ميم بور لي بيتي كوميرس ينجم يكري سا بوتيك فيرتويل على سوق بلادي وزاد بلاش فلوس يعني حاجه 100% مجانيه اليوم هذه نقدموا فيها. ونعطيك نقطه اخرى نعرفوا نحن التوانسه الكل مغرومين باللي نوفو جادجيت هذاك علاش عملنا السيت يتماشى مع لي سمارت فون ولي تابلت تاكتيل باش نسهلوا العمليه تنجم تاخذ تصويره نتاع البرودوي اللي باش تبيع وتهبطها ديريكتومون على سوق بلادي من غير تضيع وقت مش كيما سيت اخرين اللي لازمك تستعمل مصوره وبعد تصب تصويره على الاورديناتور ووقع تفركس على كل كابل تولي حكايه توا يعني في ساعه نجم فما انونس اخر نتاع مسابقه باش نحكيو فيها بعد شويه نذكر مستمعي راديو توانسه على www.twensafm.com اللي انتم قاعدين تسمعوا في فلاش بوك لليوم نحكيو على السيت 100% تونسي صناعه تونسيه 100% اللي هي سوق بلادي.ان عديد التفاصيل ما زلنا باش نحكيو فيها وضيف فلاش بوك مازال بحثنا توانسه بالتونسي ويلزمنا وسيله تونسيه اسمها راديو توانسه فهمتني راديو توانسه صوتي وصوتك توانسه الكل راديو توانسه www.twensafm.com باش نحكيو على الحلم والحلم متحقق اليوم بالنسبه لشاب تونسي وكذلك نمشيو نعملوا طله خفيفه فقط باش نحكيو اكثر تفاصيل لكن بعد قليل باش نحكيو على سامر العيساوي المناضل الفلسطيني اللي خاض حرب معاه ويعني اضراب جوع مده 8 اشهر اليوم يرى النور واليوم يشوف الحريه هذا الكل من بعد قليل مستمعي راديو توانسه في فلاش بوك لكن قبل هذا نواصل المشوار مع ضيف الحصة هيثم الراجحي باعث ومؤسس الموقع الإلكتروني سوق بلادي باش حكينا على الفكرة كيفاش بديت حكينا على أهداف مميزات هذا السيت وهذه البوابة لكن اليوم باش نحكيو زيادة توا يفيدنا السيد هيثم الراجحي باش يفيدنا على أهداف والحاجات اللي باهية في السيت هذا لي زوبجيكتيف إن صح التعبير في هذه البوابة. على لي زوبجيكتيف نتاع السيت نتاعنا سوق بلادي.ان كيما قلت لك نحبوا نربطوا بين البيع والشراء ديجا هذا واحد ثاني حاجه نحبوا اون فو كريي ان اوتوماتيزم معناتها وقت واحد يحب يشري ولا يبيع يمشي يعمل طله ديريكتومون على سوق بلادي on aimerait devenir aussi le premier site le plus consulté pour les petites annonces en Tunisie et sur le long terme on aimerait aussi créer de l'emploi pour participer à l'économie tunisienne. Il y a pas mal de jeunes qui aimeraient travailler mais qui ne trouvent pas. Et on aimerait participer à l'économie. شوية عربية هيك. بس شوية بركة. معناتها نحب نعملوا du mieux qu'on peut pour participer à l'économie. On va باش نشاركوا في الاقتصاد بصفة إيجابية.
معناتها نحن مازلنا كي حلينا ما نجمش on va pas embaucher 1000 personnes ou des milliers de personnes ولا حاجه اما كيما نجموا معناتها دو ماكسيموم كون بو. اي وهو ما شاء الله كما سبقت وحكينا اليوم بالالاف في الباج الفيسبوك وكذلك ليزانونس معناش جمعتين ما ننساوش اللي احنا معناش جمعتين في السيت هذا اليوم. هيثم كما سبقت وحكيت عديد الفئات والمختلفه للمتوجهين يعني الجمهور المتوجه به البروجي هذا. كنا حكينا يمكن تكون شركة، يمكن تكون مواطن بسيط، ويمكن تكون شاب بسيط ما عندوش علم كبير برشا بالانفورماتيك ينجم يربح الوقت ويربح كذلك الحاجة القضية اللي حاجته به. هي هو السيت معمول pour plusieurs personnes. عندك الناس اللي عايشة في تونس التوانسة، عندك زاد السياح، عندك زاد المواطنين في الخارج والمقيمين الاجانب في تونس معناتها كات كاتيجوري وزاد لي بروفيسيونيل نسيتهم لي بروفيسيونيل نتاع اللي عندهم دي كوميرس في تونس. كذلك فما مسابقه على www.soukbledi.tn. نحن تو اللي حابب نعملوه هما لي كومونيكي على السيت معناتها نحبوا السيت تعرف و ماركتينغ و pour cette raison عملنا نحن كونكور فيسبوك كي كوني un grand succès notre page Facebook et الكونكور نتاعنا هذايا سميناها تونس بلادي. والهدف نتاع الكونكور نتاعنا تبع تصويره تعبر على تونس البيزاج سين دو لا في كوتيديان سي تراديسيون اكسيتيرا و لا بيرسون التصويره اللي عندها اكثر فوت في اخر الكونكور تربح ايباد والاولاني يربح ايباد الثاني يربح ايباد الثالث يربح ايباد وفما 15 لو 15 غانيون في الكونكور نتاعنا. الكونكور بدا ل 9 افريل يتواصل حتى ل 25 ماي. ما عليه كان يزور سوق بلادي بوانتين باج اوفيسيل معناتها كان اللي قاعد يسمع فينا تو يحب يشارك ما عليه كان يدخل على الباج اوفيسيال نتاعنا على الفيسبوك سوق بلادي باج اوفيسيال ويبارتيسيب على الكونكور يهبط تصويرته تصويرته على الباج ومن بعدين اللي اكثر فوت هي اللي نجم تربح يربح ايباد. خلينا نحكيو على الجروب اللي معاك. هاي الجروب اللي معايا est composé de plusieurs personnes. عندي ma famille, mes amis qui m'aident au quotidien pour maintenir le site. Et je les remercie. Et je les remercie aujourd'hui à la radio. C'est une équipe qui est certes invisible, mais qui est là pour m'aider tous les jours. اليوم البروجي يسر فكرة شبابة برشا صح التعبير فكرة تخدم كما قلت انت على اكثر من مستوى. اليوم نجم نبرهنوا الشاب التونسي ينجم يقرا وينجم يبدع وينجم يخدم بلاده وهو يعني يكون أليز ما فماش اي مبتغى ثاني. ربما فما هناك مبتغى والا بيوت لك انت لكن الهدف خلينا نقول على المدى القصير انك تخدم تونس في المرحله هذه. هي هو نحن اش عملنا انا ديجا في ليكول نتاعي يعملونا مهما تكون السبيسياليتي اللي اخترتها ينو بوس ا انتربروندر معناتها te pousse à créer ton entreprise à faire quelque chose مهما تكون خاطر انا خديت فينانس et c'est pas pour autant que depuis que je suis rentré dans l'école on nous pousse à faire des projets ou etc. وانا عندي l'entrepreneuriat c'est quelque chose de naturel معناتها ça me plaît d'analyser des marchés de faire des business plans et de trouver des idées pour répondre à des solutions. اليوم هيثم السيت وتعمل اللي الحمد لله قاعد يشوف في نجاح على المستوى في خلينا نقول في العالم الافتراضي ان صح التعبير لكن فما البراتيك برشا باش يكبر البروجي هذا. وين تحب توصل شنو هو طموحك اليوم هاي؟ كما قلت لك قبيلك انا نحب نوصل لو سيت لو بلو كونسلتي في تونس. On revient sur les mêmes objectifs. C'est نحب نوليو لو سيت لو بلو كونسلتي في تونس pour les petites annonces. Et créer un automatisme معناتها واحد يحب يبيع ولا يشري حاجه ديريكت يعمل طلع معناتها سي ايفيدون يجم يلقى الحاجه اللي يحب عليها على سوق بلادي. نعم فما لي زانونس اللي شفناهم اليوم ما كنتش انت تخاف ما تعرف البيبي هكايا نوفو بيبي ديما تحب تعرف كل شيء عليه ما حاولتش تتبع هكايا يعني مبادله تجاريه بين دو كليون الا نجحت والا لا ماكش انتريسي.
Honnêtement, j'ai pas encore poussé jusqu'à aller voir les clients. Mais déjà, on a un site qui est à l'écoute de nos clients. Par exemple, وتربيح جانا بعث لنا ميساج واحد فرنساوي باش يقول لنا اللي الاستعمال نتاع الموديول دو ريشيرش نتاعنا على السيت il est pas évident خاطر الناس تعمل في لي فوت دورتوغراف في التيتر. دونك وقت الناس تعمل لي فوت دورتوغراف في التيتر واحد فرنساوي ما ينجمش يلقى اللي حاجته بيه. دونك من دوبوي افونتيير on a décidé que chaque annonce اللي باش يحطوها توا الناس le titre sera orthographiquement corrigé. Fama suivi, fama évolution. C'est mouche haja figé, c'est quelque chose qui évolue avec le temps. Et on est à l'écoute de nos clients. Comme par exemple, pendant plusieurs semaines, Nest habna namlu habna toile le page Facebook متاعنا معناتها une sorte de duplication تاع السيت متاعنا معناتها اللي على النت اللي في السيت نحطهم على الفيسبوك عليه. قلنا لهم نحن on a expliqué que le site c'était نتاع اعلانات والباج فيسبوك نحن عملناها مش قاعدين نتبعوا في الاخرين ولا حاجه اللي قاعدين يحطوا يصبوا لي زانونس نتاعهم في الفيسبوك. نحن الباج فيسبوك نتاعنا عملناها pour créer notre communauté et animer notre communauté à travers de plein de trucs. Et donc عملنا لهم نحن pour واحد عملنا لهم flux RSS في الباج فيسبوك. وحتى لو كان جيت تتبع هيثم انت والجروب اللي معك يعني تتبع في الاتجاه السليم يعني قريب توا 8000 فان يعني حاجه باهيه ما شاء الله في انتظار النجاح. يعطيك الصحه هيثم يعطيكم الصحه مستمعي راديو توانسه. مشوارنا مازال متواصل في فلاش بوك ما عليكم كان تزوروا سوق بلادي بالآ مش بالاو على خاطر انا غلطت بالاو صلح لي هيثم بحذيه www.soukbladi.tn باج لوفيسيال على الفيسبوك وكذلك السيت www.soukbladi.tn. يعطيك الصحه هيثم. بارك الله فيك. ان شاء الله في مواعيد لاحقه وان شاء الله السيت هذا يوصل لمبتغاه. تحيه لكل شاب تونسي يحاول انه يخدم بلاده بالعمل وكذلك بالضحكه. هذا اللي باش نشوف